عرفت باسم دار السعادة في العهد العثماني، واشتهرت بمناطقها الساحرة ومضيقها الذي يشكل جانباً من عظمة وجمال المدينة العريقة. تقع على قارتين في آن واحد، أوروبا وآسيا، لتشكل صلة الوصل بينهما. إنها الجميلة اسطنبول، جمال يحمل في طياته عبء ممرات مزدحمة تسببت بحوادث شكلت خطراً على البيئة والإنسان. Cumhurbaşkanı Erdoğan Kanal İstanbul projesiyle ilgili Kanal İstanbul'a başlıyoruz. Kanal İstanbul bölge için yeni bir nefes borusu olacaktır. Kanal İstanbul projesi de bizim boğazımızı kurtarma projesidir, özgürlük projesidir. İsteseniz de istemeseniz de biz Kanal İstanbul'u başlıyoruz, yapacağız ve قناة اسطنبول أو المشروع المجنون أحد المشاريع العملاقة التي أعلن عنها الرئيس التركي رجب طيب أردوغان. مشروع سينشئ ممراً مائياً موازياً لمضيق البوسفور على بعد 30 كيلومتراً من المضيق باتجاه الغرب. تربط القناة البحر الأسود في شمال اسطنبول ببحر مرمرة جنوباً بطول 45 كيلومتراً وعمق 21 متراً وبعرض 275 متراً، وتبلغ تكلفتها قرابة 10 مليارات دولار. تقسم القناة الجزء الأوروبي من اسطنبول إلى قسمين، جاعلة من الجزء الشرقي من القسم الأوروبي جزيرة وسط قارتي آسيا وأوروبا. تهدف تركيا من خلال إنشاء القناة إلى تخفيف الضغط عن مضيق البوسفور وتقليل الحوادث التي يحتمل وقوعها نتيجة الازدحام المروري في البوسفور، وتحقيق سلامة القاطنين على ضفتي المضيق. كما أنها ستدر على تركيا نحو 8 مليارات دولار سنوياً وفق تقارير رسمية تركية. قناة اسطنبول زي ما بنعرف انه هي راح تطلع من عند كوتشوكچekmece، دخول تبعها راح يكون من عند كوتشوكچekmece وصولا للمطار للبحر الاسود. الفكرة من هذا المشروع انه عم بيعمل مدينة جديدة كاملة جوا المدينة، وتم تسمية المنطقة بمنطقة ينيشهير. الشارع هذا الميدان جدا مهم نعرف عنه. من هنا ببلش المشروع، ومن هنا زي ما انتم شايفين اساس البنى التحتيه واللي عم نشوف هذا كلياته اللي احنا واقفين فيه عمره سنوات بسيطه جدا. هذا كلياته كان زي الاراضي الفاضيه اللي شايفينها قدامنا، والمشروع اللي عم نحكي عنه مشروع قناه اسطنبول ببلش من قدامي هنا بالضبط. زي ما انتم شايفين امتداد المشروع، اذا بتطلعوا هنا في القواعد هذول تبعون الشارع الرئيسي اللي طالع باتجاه القناة. طول القناة ابتداء من كوتشوكچekmece على يساري هنا وصولا للمطار بحدود 46 كيلو. هلا رح نطلع بجولة ميدانية نوقف على راس الجبل هناك لحتى نكشف المشروع كامل. تفضل. طبعا اسكي كلياتنا بنعرفها اللي هي شركة المياه التركية الرسمية يعني. هذا الشارع عم بعرضه وعم بدككوا تحتيه اللي هو عم بحطوا تحتيه التمديدات اللي هي تمديدات المي والصرف الصحي وكله. هلا الشارع اللي احنا ماشيين عليه على المخططات 55 متر،
ولذلك زي ما انت شايف الشارع هون صغير 20 متر، لسه عم بتوسع لحتى يصير 55 متر. فهلا اللي برا البلد اللي مش موجود وما بيطلع جولة ميدانية زي هاي، كيف بده يعرف انه فعلا التجهيزات بلشت على ارض الواقع، كيف انه البنى التحتية عم بيتم تهيئها وتجهيزها بالكامل للمدينة الجديدة اللي هي نشهير اللي احنا عم نمشي بشوارعها هلا. التلة اللي احنا واقفين عليها هون، هاي التلة تابعة لبشك شهير اسمها تلة شاملار. هاي المنطقة اسمها تلة شاملار. كتير مهم نعرف انه المنطقة اللي ورانا بشك شهير وكيا شهير قبل سنوات بسيطة جدا كانت بهذا المنظر اللي شايفينه، أراضي زراعية فاضية. خلال الأسابيع البسيطة القادمة، خلال الفترة البسيطة القادمة، هاي الأراضي كلها راح ينتقل الوصف تبعها من تارلا لأرسا اللي هو الأراضي خلينا نسميها القابلة للإعمار. هلا بنطلع هيك المباني اللي شايفينها القديمة هناك اللي على راس الجبل، هذيك المباني تبع كوتشوك تشكمجة. من هناك اللي هو الدرج الصغير باللغة التركية، بتدخل المي من عند كوتشوك تشكمجة. هون مباشرة قدامها على طول المي اللي داخلة علينا، هذا على المخططات راح يكون هون في مارينا تبعت اليخوت. مارينا اليخوت داخلة هون مباشرة علينا، والمي رايحة بشكل أفقي على طول على الجهة الثانية وصولا للمطار. هلا وانس طلع اذن الاعمار واخذت الدوزان لك وبلشت عجله العمار، وهون عم نحكي عنها، راح يصفي حجم الانشاءات الموجوده هون من مجمعات تجاريه، مولات، مجمعات سكنيه. هذا الاشي راح يخلي الاسعار تتضاعف بطريقه مش عاديه. قبل سنه بالضبط من هلا شرينا بنفس المواقع اللي احنا هون هلا موجودين فيها ب 200 و220 للمتر الواحد، 220 تيلة للمتر الواحد. وهلا زي ما احنا عارفين وصل سعر المتر 900، وصل سعر المتر 1000. هلا خلال الفتره الماضيه خلينا نحكي خلال سنه واحده تضاعف السعر من 4 ل 5 أضعاف. İnşallah ilk kanal üzerinden geçecek köprülerden bir tanesinin adımını inşallah Haziran'da atacağız. الحمد لله خلال الفترة البسيطة القادمة، خلال أسابيع إن شاء الله راح يبلش العمل بشكل فعلي بإنشاء أول جسر من الجسور الست. محل ما عم بأشر لكم هون هذا الجسر الأول اللي هو سد شملار. سد شملار اللي شايفينه قدامنا هذا راح يتم إزالته لما توصل المي من هناك. الجسر الأول راح يكون على العالي من الجبل هذا للجبل هذا مقابل أو فوق سد شملار. طبعا زي ما انتم شايفين هون احنا كثير قريب من المطار، المطار قريب من هون تقريبا 10 كيلو. هون ورانا مباشرة هي مبنى البلدية، مبنى بلدية أرناؤوط-كوي. هون مبنى الصناعة والتجارة كمان التابع للبلدية، ومباشرة على يميننا على طول راح نشوف المبنى الجديد تبع الأراضي، مبنى دائرة الأراضي الجديد. المبنى اللي قدامنا مجهز بالكامل لحتى يتم فيه عملية بيع وشراء الأراضي. هذا المبنى بحجمه بتجهيزاته أكيد بدلنا قديش حجم المشروع راح يكون. بالنسبة لمشروع اللي هو قناة اسطنبول راح يتم تنازل بيع وشراء الأراضي كلياته، وبلشناها أساسا من خلال هذا المبنى. المبنى القديم طبعا كان كثير صغير، فرق كثير كبير عن هذا المبنى. هذا ببين لنا قديش شو عم بصير. اللي بيميزنا عن غيرنا النو هاو اللي موجود عندنا فضلا من الله ونعمة. بداية من انه تحديد مصدر الارض، بناخذ الارض من صاحبها مباشرة، بعديها بنرفعها للقنوات الرسمية، طبعا بنستفسر عنها ل7 جهات رسمية، بوصلنا اكثر من 40 او 50 قطعة ارض بالاسبوع. بنفلترهم بنهاية الاسبوع، ما بيكون ضل معنا اكثر من 4 أو 5 قطع، يعني 10% فقط منهم اللي بنجحوا معنا. طبعا بنبعثهم للوزارات، لدائرة الاراضي، للبلدية، للطابو، للمحاكم، للجهات الرسمية كامل. هون بنفلتر الأراضي، وهذا الشيء اللي بيميز قطعة الأرض لما توصل للعميل أو للمستثمر من خلال جو سمارت، بيكون ضامن بإذن الله تعالى بنسبة 100% أنه هاي عبارة عن فرصة حقيقية ومميزة. ومن هذا المكان زي ما احنا شايفين اليوم على قارب صدى صغير، وبكرة أكيد على يخت كتير كبير. السفن التجارية رح تكون عم تمرق من يميننا ومن يسارنا. ما تتأخر وكون جزء من هذا الحلم.